علقت مباريات كتيره جدا جدا في دوري القسم الثاني. هي معظم المباريات اللي انا علقتها كانت في دوري القسم الثاني. كان الشرقيه للدخان بيلعب في دوري القسم الثاني، وكان بيلعب فيه حسين الشحات سكور. فكان حسين بعض اللعيبه تيجي تقول لك انا لعيب اسمي كذا، اسم الشهره بتاعي كذا، وكان في اسماء شهره كتير بتجي لنا مثلا كنا بنرفضها. فكان حسين الشحات بيجي لنا كمعلقين يقول انا اللاعب رقم 24 او مش متذكر رقم كام في صفوف الشرقيه للدخان، اسمي حسين الشحات، بس اسم الشهره بتاعي حسين قله، ما تقولش حسين الشحات، قولوا حسين قله. والله هذا حدث. فكنا بنرفض كمعلقين، نقول ان احنا مش هينفع نقول اسم الشهره ده في التلفزيون، يعني حسين قله. فكان حسين الشحات موجود في التوقيت ده في نادي الشرقيه للدخان، وكان اعتقد ان احمد حسام ميدو اوصى المسؤولين في الزمالك وقتها، قال لهم اتعاقدوا مع حسين الشحات، اللاعب الشرقيه للدخان كان كويس، فالزمالك كان قريب من التعاقد معاه. فمحمد القاضي الصحفي الزملكاوي كتب، كان بيغطي اخبار نادي الزمالك، كتب كده منشط قال الزمالك يقترب من التعاقد مع قله الدخان، او قله الدخان في طريق انتقاله الى الزمالك، اللي هو كان قله اسم الشهره الخاص بحسين يعني، وحتى زمايله بينادوه كده مبروك يا قله.